خالي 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 خالي، خلصت من مراقب كان خانقني، لا اترك سؤال ولا هو يتركني، اجتنا العطلة ولازم نغني. ها اخوتي ها هايم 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 يا اللي بوجهك قرد نايم. هذه الاغنية تقول اللي بوجهك قمر نايم. انا شو علي بالاغنيه؟ انا علي بالقرد اللي قبالي. لا خالي انا فرحان فرحان، اليوم اخر يوم امتحانات. شنو نجحت؟ يعني بس انا يطول النتيجة بيوم الامتحان شنو هي؟ اشعه؟ لا خالي انا فرحان لان اليوم اخر يوم امتحان. باكر شنو؟ باكر نموت، جا غير عطله باكر يا خالي. فرحان بالعطله؟ جا فرحان بيك طبعا فرحان بالعطله خالي، لان صار اسبوعين خالي، اسبوعين افتح عيوني الصبح على ملاحظة اجيب عن 4 اسئلة، يعطونا 5 وترك 1. وتجاوب؟ لا اترك الواحد. والاربعة تجاوب عليهن؟ لا مو انا من اترك الواحد خطيه يظل يبكي فاترك اخوانه وياه. معناته راسب. ليش خالي جو ساقط؟ خالي فدوه فدوه لا تذكرني بالجواب وهذا والرسوب، خليني استمتع بعطلتي. ايش تستمتع بالعطله؟ عطلة نص سنة 15 يوم. لا مو احنا نسويها وجه وقفه، 30 يوم وحط وياها جمعات وسبتات، خير خير خير. خالد بس لا تنسى اتفاقنا، انت قلت من تجي العطلة ترجع لي التاب اللي خذيته مني بالامتحانات. التاب ما يرجع لك الا ناجح. خالي ست كوثر ام الاحياء تقول الانسان بداخله نسبه من الخير ونسبه من الشر، فانت لا تصعد نسبه الشر وتطير التاب يا حباب. احنا اتفقنا انا وياك التاب ما تشوفه الا اشوف النجاح. ست تغريد ام الفيزياء تقول الانسان اكو بداخله هرمون مال العصبية، وهذا الهرمون اذا صعد يسوي مشاكل، فتطير التاب لا تصير ارهاب. اذا مو ناجح ما اعطيك التاب. خالي ست عواطف ام الاحياء تقول الانسان اكو بداخله شحنات مال غضب، هاي اذا تفجرت تصير بلاوي، فطين التاب لا اسويك عجينه كباب. اقول لك اذا انت تعرف كلام ست كوثر وكلام ست تغريد وكلام ست عواطف، كان ليش ما تجاوب بالامتحان؟ وخالي المدرسات بالصف يحجن وجه لوجه، بس بالامتحان يجيب الاسئلة غدر. غدر مو غدر، حكايتي وحده، تجيب النجاح اعطيك التاب. هاي هاي تفضل. هاي نتيجتي ناجح، شوفها ناجح. من الاول وطلعها. يلا جيب التاب ناجح. هاي شنو؟ ها؟ هاي نتيجتك مال العام. اي بس نفس الاسم محمد قاسم. اساعدك خالد، اساعدك اساعدك خالد، انا اساعدك خالد، بس جيب التاب. خالد اساعدك خالد، خالد اساعدك خالد، بس جيب التاب.